وقال دي توالين ثي دي توالين السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. الزول في اللون مرحبا سيسون سيغيميا ونتللي عند ديك ملا نغ اف 19 سقسيات يعني كشقعن الميساجي وسلوين تمورت ماس بوتفليقه بغانا توالينا دمسليني كيدسن يعني هاد الناس الخطوط الناغ باش غاد فكن الراينون مازال نكمل التغطية يعني تمثالين تسرسيت دي تمورت الجزائر. نسعى سيول كماتنا سي حميد سي تيزي وزو مرحبا سي السلام عليكم الزول فلاك سي حميد. مساء الخير يا جماعة، السلام عليكم. السلام ورحمة الله، السلام عليك سي حميد. الله يسلمك يا جماعة محمد، ازول في اللون الكلي، ازول في المغاربية، ازول في الجزائر، ثم مازال تمور ثم فران تمور، les Algériens et les Algériennes en général، يركزنا العالية الكلي، ما يسوالنا رزنا كل يوم سي سميس، الويد يسمح سيسان، الكلي ركز طنطز يتمورتنا. اشرا ديني سي حميد داساكي يعني مازال نتكمل ونغ في les réactions يعني بوكدو ذا كان توالي يعني la liste des 19 اكي en même temps le message adressé au président de la République ماس بوتفليقه اين يعني ثيمليليت بغانا توالين يعني ذوالين يعني ساني تبط الصحة الناس مكارك تخميم يعني مكي لحق يعني دي تسوفا les déclarations نيت ولا اللي حال دي قلا اشرا ديني سي حميد. كما محمد يعني après réflexion يعني مليح مليح وفي باللي بنادم ديني كان ديني بنادم سيزات يعني le fait de voir les 19 personnalités nationales demander audience au président de la République d'une manière pour voir un petit peu si c'est lui qui signe le décret, mais qui prend des dispositions spéciales يعني الوقت كاين الكورة ولكن ولا باللي الحق نسن en tant qu'Algérien et en tant que personnalité politique nationale, en tant qu'ancien condamné à mort, en tant que يعني Algérien soucieux du devenir de leur pays, c'est tout à fait normal le président de la République. على كل حال d'autant plus que puisque monsieur حمزو يحيى وكذا عمر سعداني monsieur سعداني du FLN hein يعني qui se permet de dire باللي وكذا ils n'ont pas le droit de demander à voir le président de la République. Justement, les le droit ni de voir le président de la République. C'est leur droit absolu de demander audience au président de la République qui est séquestré d'une certaine manière. C'est un kidnapping guinéen. زمراك ديني فرنتاكا كيني il est hors de lui, il ne parle plus, il ne bouge plus, il ne marche plus, il est complètement absent. Le peuple algérien se soucie d'une manière excessive يعني le président il est absent, donc c'est notre pays qui est en jeu, c'est notre devenir. Nous avons le droit de demander après le président absent, après un président malade pris en otage. C'est un otage, c'est une prise d'otage par une caste mafieuse qui est en train de dilapider le pays par le biais de, par la bénédiction de François Hollande et consorts. Et ils ont tout intérêt à en abuser davantage pour mettre l'Algérie à genoux et affamer le peuple algérien. أثر ندير حالة كويس عليك ندير حالة ويسي سفرات في سير كلها. يعني الحقيقة محمد كما le peuple algérien doit faire autant, il doit demander à voir le président de la République. J'appelle tous les Algériens et les Algériennes à demander à ce que le président se manifeste ou bien il y aura l'application de l'article 88 qui mettra fin à, à cette situation mystérieuse, cette situation désolante que traverse notre pays. كي ولا نكينا محمد كما l'opposition doit accentuer la demande pour débattre de cela, pour voir le président de la République et en décider du sort de notre pays. بارك الله فيك سي حميد، تنميرتك ما ثموليا كينك صحيت. نروح تيزي وزوق مثلا سي شريف. جزاك الله بخير سي محمد دكتور، جزاك الله بخير، سلام فلاك. السلام ورحمة الله. بعد الجولة المغربية ياكل العباد يخد شندنا وسلم المغربية أثناء والله شرفنا كنا عن ربي، هذه بعد ربي نقوم الظالمين، هذه بعد ربي نقوم الفاسدين في الاول. محمد، moi je crois savoir que c'est tout à fait normal. Les Algériens demandent d'avoir leur président. Mais la réponse des deux responsables connus par des Algériens, des partis politiques, FLN et le RND, M. Saïdani, M. Ouyahia, ça prouve encore une fois le pouvoir est déboussolé et déréglé. Quant à M. Saïdani, secrétaire général, يعني سيدنا بكل صراحة والله ما تعلم مدة شو تضرب 15 يوم هذه قرارات l'Algérie تكشم يعني الحقوق الانسان، تكشم يعني الاقتصاد صح، صراحة la transparence، l'armée تكشم les casernes الساقين، يعني شيء تاسف. Normalement c'est même pas يعني احيانا هذا يكون ces bonhommes-là c'est 19، لكن شوف يعني استهزاء، نغم ماشي ذكيين، نغم مازال جعلن مازال استعمرها فرنسا. اما رستيني recommande 19 allez voir monsieur Hollande، يعني او ديك يعني la réponse بصحة واجد استهزاء واجد، c'est pas des responsables. احسبنا يعني ولا الشعب الجزائري انتيني الطلبه، surtout à l'opposition، surtout المجاهدين، les vrais مجاهدين، chaque semaine à demander pour voir ce président. Il est malade. ادي ربي، ادي جاز ربي يرسل سيدي ربي الشيخ من الجزائر ما يخدم حاجة عالية اتشافر سيدي ربي، ما يخدم حاجة ديرين اتشافر سيدي ربي العالمين، ما يظهر السنين واحد كيما فات كونت السوستر يعني ماشي الجزائر يحملت، ماشي الجزائر، الشعب الجزائري يحمل حمل يدري من تمر الجزائر، خاطر يكون ذاك محمد الساقير. D'après les journaux, d'après les médias, le plus grand voleur du monde qui a volé 10 milliards, et la Sonatrach 1 et Sonatrach 2, reçu par l'ambassadeur algérien aux États-Unis, et que normalement, يكون حمل تمر الجزائر. Ils vont appeler à l'ordre, ils vont appeler l'ambassadeur. أمكن استقبل ما جزاك الله بخير محمد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وعليكم السلام ورحمة الله. كمثنا سي شريف ثنميرت كما نروح في قايت كمثنا وعلي. مساء الخير في الاول، الزول في الاول. الزول، عسلامة سي وعلي، كما مرحبا سيسك. الله يسلمك، نسلم في l'équipe الجزيرة كنسلام. مغاربيه المغاربيه. اسمي سمحي. معليش. مغاربيه deux. نسلم معك في الاول. Bon غاد commencer الهضرة هي في les problèmes هي فاكري توالا كي الو سلفيد. راك تسلى غاو عليك ما كمل اولك، راك تسلى مليح مليح. فاكني توالا كما نغاد jusqu'à 1962 ce que je vois l'avenir تمر ثقيل ربي كان parce que وكي sont capables de tout. Ils ont ruiné l'Algérie. فموزامبيك ils ont ruiné l'Algérie. حقروا الشعب الجزائري، غير تسكانين président من بزاف les présidents du monde، بزاف les ministres du monde، حق ربي غير تبهدله. Ils ont شوف عفسنا في الشرف في الجزائر، عفسنا في الشرف للشعب الجزائري، عفسنا في الشرف للشهداء، عفسنا ils ont tué encore الشهداء غانت la deuxième fois. ايوا كان ديكر نيزما وننيا، هذه كان ديكر عميروش، هذه كان ديكر بالبولعيد، كان ديكر ذكرنا كل les anciens الشهداء المجاهدين مازال مخلصين. احقر ثروي مرسي vont ruiner l'Algérie, vont continuer davantage هكايا. احقر ربي sont capables اغزنزن اغزنزن je sais pas pour n'importe quelle nation. ثمورت الشعب كلش parce que c'est le mépris envers le peuple. حقر الشعب الجزائري، حسبنا c'est un peuple mineur، حسبنا un peuple qui n'a pas dignité، حسبنا اغد كان un président qui ne bouge même pas، خدمت comme une marionnette. يا عباد ربي، ديك ماشي بوتفليقه يغاض، c'est-à-dire en tant que président la République. احق ربي غير العباد كان un président la République كني الجنان. احق ربي غير عسنا في الكرامه نايما هذا شو دنيني اديني je pas اديني غير حاجه اللي وثمتنا. Oui, ils sont capables de nous déclarer une guerre, ils sont capables de. هذا كان le peuple algérien, il faut qu'il soit vigilant. Il faut الى قد يحمل ثمورتيس ماشي في الجال اللي لا ميكي الخبث ميكي les gens الحركه ميكي انا نروي ثمورتنا. l'Algérie, vive l'Algérie, vive l'Algérie, vive l'Algérie mille fois. ماشي à cause de بوتفليقه، ما à cause de سعد بوتفليقه، ما à cause d'un criminel اويحيى، un criminel سلال qu'on va livrer l'Algérie on sait pas où. بارك الله فيك قمتنا سي علي، ثنمير ثم قرات في ثموليا كينك. نروح قمتنا حمزه سققفو. السلام عليكم، أزول فلاك حمزه. السلام عليكم خويا محمد. السلام حمزه، مرحبا بك خويا، مرحبا. ما تفكرتنيش وراني زعفانه. ما تزعفش عليا يا حمزه، انا ما خدمتش انا ما عليك parce que tu m'as jamais. Bon, bref. يا حمزه ما خدمتش، قلت لك اليومات هذو اللي رجعت ما كنت تليفوني لي، كنت ماشي في الخدمه. بارك الله فيك سي حمزه خويا، اسمح لنا. انا je laisse le message في التليفون ديالك et tu me réponds pas, bref. معليش معليش يا حمزه. معليش. لا لا معليش، يعني ما تزعفش عليا، ما تزعفش على اخوك. ما نزعفش عليك، لا لا ما نزعفش عليك. بارك الله فيك. تخليني تعطيني لي ساعة شويه. معليش. Donner un peu de temps, un peu d'espace si vous voulez, et pour passer le grand bonjour à mes camarades comme vous, Monsieur Salah, السلام عليكم، Monsieur Maouch, Monsieur Mustafa, السلام عليكم، Sherif, Hakim, Brahim, Mohand, Marcin فرنسا، الأخضر، سعيد، ناصر، مقران، فرحات، داود, ça c'est mes amis, et Mohamed aussi. C'est que المغاربية, tout le monde, les employés, la régie, les standards, c'est les plus importants pour moi. Et le directeur de la chaîne هاديا. Voilà. Maintenant, vous, si vous voulez, bon, on a dit ce système, c'est un système pourri, c'est un système de voleurs. أنا عمري ما سمعت في العالم qu'il y a un président voleur avec son entourage, les ministres, ويحيى وإذا حنون qu'elle faisait l'importation du bois نتاع من الخارج، que هذه مسعودي هذه والله كانت عند وليدي، كانت شفتها انا في الكاسيطه، il a enregistré تشرب الشراب هذه مسعودي هذه وخرجوها. Bon, ودوك عاودت ولات. Donc, يا اخواني ويحيى, on veut entendre parler de personne. Nous, ce que nous voulons, le peuple algérien, et ça fait longtemps qu'il a dit au système qu'il a divorcé. là, خلاص, c'est terminé pour vous. يا خويا روحوا علينا، بعدونا، on en a marre de vous, on en a marre de vous voir dans les. Moi, quand je vous faites passer dans les photos, j'ai envie de vomir بركات, parce que c'est un système corrompu, c'est un système de voleurs qui l'a ruiné, qui l'a plongé l'Algérie au triangle des Bermudes. خلاص بركات منهم. Alors ما يجيبوش بينا الوقت كل ساعه هذه ويزا حنون، هذه ويزا فلتونه، هذه الاخر. C'est terminé. À chaque fois, ils font rentrer d'autres. عن بالهم الناس اللي كيما حنا نسيناهم، ما نسيناش هاد العباد هادو. كاين اللي راهم des ambassadeurs، غدوه يعاود يدخل لك واحد اخر، الشعب ما يعرفوهمش. Alors الشعب عيا منهم، والبلاد تكولي والبلاد تزيد تكولي، و l'augmentation بالعاني واسي، l'augmentation pour affamer les gens. وكي quand ils disent بوتفليقه راني هضرتها، personne ما سار، حتى واحد ما ينجم يحركني من الكرسي. Ça, c'est la France qui l'a placé وقالت له واحد ما يحركك وانت اللي تحكم في les généraux، ولا جاو يهضروا معاك les généraux، انت هو استغفر الله الربي تاعهم، انت هو الربي تاعهم، c'est-à-dire ربي, c'est comme un statut. Voilà qu'est-ce que c'est. Alors, il faut qu'il dégage. Et qu'on a besoin de notre indépendance qui nous ont confisqué. Et on ne veut plus parler de la France parce que c'est la France qui a foutu toute la merde. Derrière elle, c'est les États-Unis. On en a marre d'eux qui nous laissent en paix. خليونا بلادنا tranquille. خليونا كاين الرجال اللي شبعانين، ماشي هادو الجيعانين اللي راهم في ال système. هاد ال gouvernement جيعان، ناد في الجوع وطاح في يدو الخير. Alors كيفاش انت تحب يخلي لك الكرسي؟ ما يخليلكش بلاصه، c'est impossible avec ces ministres, chaque fois يبدلوا بن صالح، بن ميكي، بن شكوبي. Allez, on en a marre de ça. Foutez-nous le camp. Laissez aux propres hommes qui travaillent, qui prennent qui m'appelle le pays en main, qui savent شبعانين ماشي جيعانين، يدخلوا ويخدموا البلاد. ما نبقاوش هذا كل ساعة احنا نضيعوا الوقت. هذا تضيع الوقت هذا خويا محمد، جماعة اللي من غير تضيع الوقت. والله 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 لو كان ما ينوض الشعب les 40 ولا ما كانش، voici la grève يا شعب، voici la grève, la grève générale. Ni taxi, ni حوانتي نحلو، ni chemin de fer, ni l'aéroport, tout le monde en grève. خليهم وحدهم s'ils peuvent gérer le pays. هذا بوتفليقه باش شكون اللي كاين يا اللي راهو باش يهضر ويقول لك بوتفليقه؟ بوتفليقه c'est terminé pour lui. بالك il est mort، بالك il vit avec des piqûres كيما قال لك، دايرين له تشكا. هذا ما كان mais un dopage, c'est lui qui est dopé, c'est pas le peuple. Le peuple n'est pas dopé. Le peuple, il est réveillé, il connaît qu'est-ce qu'il fait, il sait qu'est-ce qu'il dit. مازال الرجال، وحنا طالي مازال الرجال في هذه البلاد، on compte sur eux. انا نقول مازال، خاطر لو كان الشرفاء في l'armée, c'est eux qui doivent faire pression sur ce président et sa famille, son entourage, tout. هيا قال foutez le camp. يديروهم في بارك الله فيك احمد اخويا، بارك الله فيك. نشكرك باش نمدوا شوية الوقت الاخرين. شكرا، الفكرة تاعك وصلت. نروح رقمتنا كمال سيدي عيش. رقمتنا كمال، كمال يتسلط. كمال يروح عندنا، سمحنا كمال نعطل في لك بالك. عاود نهضر ان شاء الله. نسعى سيول أمكيت ولا ما يسمى يعني وقد يسولن الراينسن فغان باش تمورت تقعد، فغان باش تمورت توالين تمورت العزة والكرامة، فغان يعني سلوينسن لدي فغ اروكدو ذاكي هذه المسألة. يعني قمتنا محمد سي الجزائر، مرحبا سيسك. السلام عليكم محمد. قمتنا محمد يتسلط، يروح عنا محمد. مكيد الناس ما يسمثن يعني قدودو جزائري انه ما السارة ما يعيش يعني ثم عيشة الكرامة، ثم عيشة نداري والي يعني ثم تسنرني أمكيد يدينا كما وعلي يعني ماذا بينا يعني نشرف ثمورتنا خصوص الويري في الدن. ماشي ذا كريتيكي ناتر كما دير ماس بوتفليقه، ولكن دويكي يطفن سيد فير خدم نسيس. أمكيد ديرنا كما حميد دير لونكيت لابين ساعة سيول انوا كيدنا كماتنا الطيب سيتي زي وزو. السلام عليكم الزول فلاك الطيب. الزول السلام عليكم كما مرحبا سيسي. الو انا عمك تسلى الطيب باك تسلى. الو انا عمك تسلى الطيب. ابلغ في الحكومة هكا. نعم. ابلغ كلش الشعب، كلش الشعب. امك كلش الشعب فهمان هذا طيب. كلش يلق الشعب غادي كار، يلق الشعب غادي كار، ماشي غادي كان تلفزيون. نعم. يلق الشعب غادي كار. نعم. بالضبط دار بوتفليقه انا وكينا كل يلق الشعب غادي كار، كاين ديما سي الكايات. الطيب التلفزيون كان نعم. سنقصاص التلفزيون انك باش تسلط مليح الطيب ما ولا شو غيلف. يربح. نعم. فهمني داك. فهم غطيب يعني امكان سؤال الشعب قال ديكر يعني est-ce que الا قد كان كيما سيدنا سيد كايات الا كل شيء الا نخدم les marches، الا نخدم les grèves، الا نخدم ماشي les télévisions كان بلا الدار. نعم. فاهم، الا الشعب ديك الا الحكومة تروح، فاهمه؟ فهمني. اوا فما طيب كمل الاولي كاك تسلى كما. ايه voilà، parce que كاين déjà كما خالد كاين déjà قلت لهم الغلا بالك c'est un complot، بالك زري غير كيما. نعم، يعني سؤال باللي خالد تو مشهور دنا يعني 15 سنة الحكومة كاين كتسمى على الوزع حنون كي نفهم على ظلام الوزع حنون. C'est des mafias وكذا كاع. بارك الله فيك. الطيب ما صحيت في المداخلة كاين ثم ثم قرات نور حرتيزي وزوق مثنى السعيد. الو. السلام عليكم سعيد. الزلا محمد، لاباس كيف؟ والله الله يبارك فيك، السلام عليكم الزول فلاك. الحمد لله. الحمد لله. في موقع فلون في واحد في موقع في الدول المغربية. بارك الله فيك. يعني vraiment في كروان باش كيف لا ما هو يعني الى ضروري والى ضروري بزاف ما تضروري يعني الفرق plus en plus grave. نقولوا 19% 19 هذه الوالي بوتفليقه كدير 39 مليون 990 personnes plus 19 égale 40 6 mois. بغا نكون والي le président بوتفليقه ما الا يوزن ما الا يموت، on a le droit à ça، وكاين حق دستوري. ما هو انا مسائل اما صهدانين لا يهضر لا دورني لا محلها في الاعراب. président كيف كيدير ولا شكان ناخذ c'est un corrompu شكان تيد pour détruire l'Algérie et son frère Ouyahia, c'est le même dinosaure de ce pays. Ce que je demande à ces mots ما يهضرنا ربي شاباكي او النقر ماشي الكلام نبغى نكره الحق قلنا انا تروح انت كاكير تهريب الاموال انا ضروري كنت وقال لك وسند ادر وين تمور وين تمور اتشن انا غادي تجينا سيدي محيران هذه 5 سنين تشمع non الشعب فقط كانوا اكرت parce que طلعوا لسان ولا 10 بعد 8 سنة parce que كذا قد هنا زمور قد هنا بغينا قد زمور نهز كيما نسند كراون اخدم اللحنة نسندي برا اخدم نسوي نسندي برا نكون فقرنا الشعب كور سندي خدام c'est des esclaves pour eux، mais كينا دينيا c'est eux qui sont les esclaves، c'est les dinosaures، les corrompus. كدينا ما يهضرنا ربي كان ما يهضرنا ربي الشعب كير avec l'opposition va nous lâcher ou lâcher. Nous ne demande pas des savants. Bon, là, il y a des idées, mais il faut sortir dans des rues. إلى قد تخنا برا أثنوالين الشعب يكون الفايد سول ما إلا كانت في زوال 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 الحولين اللي وقتها يلحو. On perd du temps و l'Algérie c'est un volcan ما غادي يطرق ما تحبس برا ما غادي يكوني ال bateau ça y est coulé ودي تصرف راك كينيو يمكن دينا كان الشعب ما يهضر ربي ما يهضر ربي هذه les 48 wilayas a dit non à ce système, non à ce parti. بزاف الاول ويحيى كي دون قلنا sur 20 ans قلنا سي موح 20 ans 20 سنة قلنا الحكومة كاين qu'est-ce qu'il a fait؟ Il a fait rien du tout. بارك الله فيك السعيد مثلا ميرثم قرات نهار قمتنا ابراهيم تيزي وزو. الو، ازول فلاون. ازول فلاك، عسلامة ابراهيم. الله يسلمك، السلام غنبقى في الاول. بارك الله فيك. خزوره غادي نكلت يعني العقليه. Premièrement, il Bouteflika placé à la tête de l'État, ils ont trahi la mémoire des martyrs. Parce que il est bouté et c'est pour se venger contre le peuple, parce qu'ils l'ont écarté en 1979. Donc les gens qui l'ont écarté, ils ont bien fait. Vraiment des choses. Vraiment, c'est les السياسة des C'est un bonhomme qui a participé à toutes les insurrections de l'Angleterre. Il y a aussi Medelci, sera condamné pour le soir parce qu'il a validé sa candidature et qu'il était malade. Il a trahi la Constitution. مروي كي اللي دزنا فاجي ما كان صح. Il ne peut rien avoir de nouveau parce que c'est la majorité, c'est des anciens, à l'exception de deux ou trois. Peut-être qu'ils pourront être, mais ce n'est pas une solution. Il aurait dû le faire quand il a déposé son dossier de candidature. Là, oui. Les ils sont en train de préparer le pouvoir, ils sont en train d'harceler les partis politiques, ils sont en train de menacer. Peut-être ça va y aller vers une explosion et ça arrangera le pouvoir pour créer l'état d'urgence et se maintenir au pouvoir. Donc alors, on dire, la meilleure solution que l'opposition doit se serrer les coudes, ils vont décréter une grève à l'échelle nationale. C'est-à-dire tout le monde restera à la maison. Pour styler le khsara, pour styler mouta, pour Trozon. C'est le meilleur moyen. C'est-à-dire pour leur donner une très bonne leçon. Et j'espère qu'avec ça, ils pourront prendre le bagage et partir. السلام عليكم. وعليكم السلام، تنميرت قمتنا سي ابراهيم. نسعى سيول قمتنا العربي سي فقايت. السلام عليكم، ازول فلاك العربي. ازول محمد. عسلامة كما مرحبا سيسي. كاش المربي. اش راه ديني داسي العربي ساكي؟ اش راك دينا درويزه ياك يا منظر درويزه بصح. ايه مدرويزه كني سقارن كني كنا انا هضرت مزيغ لنا كيزين بربر على كل هاد الشيء. العربي تسلط. تسلى العربي تسلى. مولا شو غير اللي في عندنا تنقص شويه التلفزيون باش هكذا نسلم مليح. مولا شو غير اللي في العربي كما. هكا وي. اشو رايك يعني في لا اللي جديد ديزنا فاكي غرامي ذا الوقت هكاك مثلا سي العربي؟ والله من غرام ديزنا نا ديزنا. اخرا خاطر اخرا وخرا ديز ناز الناس. لا لا اللي 19 كي الشخصيات يقبغان يعني هذول. تحاول كي ديزنا فاكي بغات تحوسنا في ديزنا ما عرفنا في ديزنا. لا في نوفمبر. رويزة هاكي والله رويزة. أقسم عن كريم جاهل نقضي من القرآن النيع. ما هو يذكر هذيك باش بدري نقضي من حاجكم حاجة قدركم. بارك الله. ربي لما بخير صحيتو. صحيتك مثنا العربي تنميرتك ما نروح حرك مثنا عمار تيزي وزو. الو. السلام عليكم، الزول فلاك عمر. الزول. انا عمك مرحبا سيسي. السلام عليكم، نور ذكير عمر تيزي راشد. الله يبارك. وكما الجنان انا ماما. في فاكين alors السؤال déjà خالد تما كيخدم 10 سنين هادي صافي انا عماك تسلى عمر ما ولا شغلي في يروح انا قمتنا عمر ان شاء الله عاود قمتنا عمر تكمل الضوء ليك. خطر الصوت ديال الحقاره مليحه نقيم دائما تيزي والزوق مثنا سي عاشور. عسلامة عينيك. الو. عسلامة عينيك الزول فلاك عاشور هكما. صحيت مسي خير الحمد لله ما يكون التفاصيل. ما كنت تفقص كان نشوف الحاجه هاي قالوا تاع التلفزيون قالوا تاع شويه الصراحه طاس. ما عندناش ما يوز الحاجه. انا ما عاشور. يا اخي وهما غدا مشراس سوداولي في غادي يطمغ في اليوت الميز ترون ils ont siégé ربما شد كل siégé في حكومة. امير اتسوغ اشتكي دينا سلال والسنغال دان la campagne électorale خدام اشي قاري صور ديالي تخدم بالجوانا كتزوجل هذا جواج فاريو دي matériel يا هم ترى ما كتزيزين ما الحق ناضي باطل. هاد هاد ما 12 ماشي ذي الحق. ما الحق ناضي باطل اشتاقي ماشي ذي الحق هو على كل حال. ماذا فورسينا نكار ناضي شي بغانا ولا هادي. الو تسلم؟ تسلغ ما 12 كمل الاولي كي تسلم مليح. ايه كمل الاولي يا اخي تبقى التلفزيون خالد تومي تاع التلفزيون يعني الذي نمسد اللي ارشد تغير الحكومة حتى حتى غير تفضل صوا. يعني اذا شوية نعطينا يكون ديال درجت هذا شوية. يظل شو ندير اساكي شو ندير. ولي خلاص شد بغارنا. خالد مسعود يعني عين بسام اللي عند بسام مش لي نوزا بسيط. السجين تنتقدر التلفزيون parce que تزقم كان هاد السوق الكذا لو يحيى c'est la même chose c'est la على الوسائل مش شو خسر في مرتقي سنة كان يكون كان غيا هنا بدا. امكن السؤال هذاك ما 12 يعني اللي مثلا قد يتقدم لنا خطر ماشي لا توالي ال 1 نوفمبر 54 بدا كواضين اللي كفوت كواضين باش كي يعني كينيا خاطر انا حرس ديال حرس من ديك ورينا سنة كتروح لبورتاكيا بركات مثلا بركات يولي بوطون د مليار اللي تصرف الامريكان l'Angleterre قلناك افا مسكين روح عند السيزين ما قلت مثل ما ذي حق. هادي بارك الله فيك سي عاشور ما ثنمير ثم قرات في ثمولي نيك صحيت نحر تكزيرت كماتنا محند رزقي. السلام عليكم الزول فلاك كماتنا محند. الزول فلاك محند الزول فلاك طبيب نطباس. الله ينورك كماتنا محند بارك الله فيك. احد واحد فلاك فلاونك نخدم العربية. الله ينورك كماتنا بارك الله فيك. زمرت الزمور كش ما نعرف عطاوني كسر بالحق. الله ينورك كما. الله يسلمك محند. نعم. نعم. نعم كزايم. السلم مع الحدث واش هذا قلت نسلم مع رفض السنزورة والله الحمد لله ورتنا حمزة عيد يذكر بشفاء. ادي ربي الخير ان شاء الله يذكر كان شي طوح الوقت ولا كنا زواد مع الحدث. نعم نعم. صحيت ما من بعد نوار السوجي كذي. انا رسل مع حميد ابراهيم بويره رسل مع صالح البشري رسل مع جعفر داود السلمى كفر وتفهمي مثلا السلمى ماتيني صاغ ميس تفهميت ماتيني صاغ ميس وفاميز. ارميها شي طوح القراط. فهمتني يا محمد؟ فهمك سي محمد رزقي. صحيح bon إجازة جدا خلاص ترى كنا في لجيزنا personnalité يروحون باش المنظر باش الزرم بوتفليقه. الساعة حتى محمد ديما روحنا في الزرون parce que حبيبي parce que سيدنا parce que كياسني موقع parce que كياسني مثلا السجاعة في normal حيث فلاس bon يول ورمينا باللي مازال يدير ورمينا مازال ورمينا يموت alors mais يموت. وسعينا حتى ذا السجع مثل السجع غرسن ما قلي دس لا même chose كيف يعني تولي شو انا خاطر ما قلي روح حسن واقف كلشي روح حسن ما قلنا الدراري وقيت راسي تاع مور بيه مور مدير الدول عاد من يزك ما عرفت الحال واحد اللي حاجات مهم قرن الشاب الى قال يكر شاب الى قال يكر شاب صح ما انا واحد بنبا المرو ساران الساعي سيدوشن البارتينا ديال كان ناتي يسرا محمد دايما ونجمع غير الشاب اللي يروح واحد يسكر في الضيف باسكو يحصر غن وري قدر وري يحصر غن دريدو وري يحصر غن كريد انا محمد دايما انا والله راه الناس ما فيني تزكني الناس مي في ضمن زي تروح زرد ديك ما سيتي وسان وغي وسان لي بارتينا ديال غير سي فري الله تراجعوا ندير حقني زيليكسيون وزن دار 5 مع 6 مليار شاك بارتي باش هذاك بحال صارت الساحل نكون يد نقول الماما من الحوت يقول في البحر نزمان ويا تشي انظر الكلام واحد دايما سيدي ربي العالمين سيدي ربي ذا نزماري ساعة الزماري اللي سطر حماس في مرتجنا هذه قاعدة ذاك وجا يعني شو تحوليت ماشي ذاك وجا وارم واحد دايما ماشي كتقزم وجي ريد ولا وجي parce que كنت نسمي بيه انا واحد دايما يوعر ونجيب بخام راك ديك الكانون فهمت اذا واحد شو يقرا فهمك ما يعني كاين المجاهدين محمد دايما انجري ساعة 80 من راه نطق. زميرا غير بارتي نجي لقد نتخنوا تاعي خاص يتشتن ولا نشنو لازم نخدم باين شون خاطي c'est fini. لا تقصد كي نطم شطرنا عندك ما سمح لي انا تعطرف شطوه. معليش. Alors الى حاشاكم حاشا قدركم لا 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 نغار ينتعطناكم شي شمات نيتش. Alors كان ديمشاشني وناس كتخدم هكا وناس كدير وناس كيما غادي الزيطه وناس كيما وناس كتعرق ناقصني. غادي نتخدم بروا الناس exactement الناس وقروا الناس يندعات يون كذا يون كذا الناس ولا ركز وانا راح نساق ناقصني يوم مشيش. Alors شو زمان ما عندك مع سالق ناقص يوم جي خاطر وين يروح لساق ناقص هذيك شو مشى ما جاك ولا لا. بارك الله فيك ثاني مثلا صحيتك مثلا محمد رزقي. نروح رقمتنا ابو صهيب سي عندنا السلام عليكم مزول فلاك رقمتنا ابو صهيب. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته أخي الدكتور محمد. وعليكم السلام ورحمة الله، مرحبا أبو صهيب تفضل أخي. الله يبارك فيك، أحسن الله إليك وجزاك الله خيرا إن شاء الله على هذه الاستضافة، بارك الله فيك أخي محمد. أخي محمد، تحية إلى هذه القناة المحبوبة، ولا ننسى إخواننا القبائل في جرجرة الكبرى وبلاد الحماديين وهي بجاية، ونحن نحب إخواننا القبائل حبا جما، وخاصة على مواقفهم الصلبة التي لا تتزعزع كما لا يتزعزع جبل جرجرة وغيرها من الجبال الراسخة في هذه الأرض الطيبة. أخي الحبيب، لا ننسى تحية إلى أمنا الحبيبة أم أمين وشيخنا الحبيب علي بالحاج. أخي، إن الفقاعة الإعلامية التي الآن على السطح وهي تشكيل وجوه أو نماذج أو عينات لكي تذهب إلى زيارة المقعد الذي نحن نقول بأن ليس له مصداقية وليس له شرعية. إذا أرادوا أن يبحثون عن الشرعنة فإن الشرعنة لا يجدونها في قلوب الجزائريين، لأن الجزائريين ملوا من هؤلاء الوجوه، من هؤلاء الذين جاءوا بالدناءة والرداءة والوقاحة. أخي الحبيب، إذا نظرنا إلى هذه العينات أو إلى هذه الكائنات التي ستذهب إلى إن صح التعبير زيارة أو استطلاع أو البحث عن مآربهم، نحن نقول بأن الشعب الجزائري لا تعيره، لا يهتم بهذه الفقاعات الإعلامية أو هذه الخرجات التي تصب في مصب الإلهاء. يريدون أن يلهون يا أخي الحبيب، لأنهم كل يوم لابد أن يخترعون شيء لكي يلهوا به الشعب الجزائري على ما يصبو إليه من التغيير الجذري على هذه الأرض الطيبة. إن هؤلاء يا أخي الحبيب إذا أردنا أن نصنف أو نجعلهم في الميزان كما جاء في علم الرجال وفي التراجم، نقول لأن هؤلاء لا يملكون المصداقية. من خولهم؟ هؤلاء يا أخي الحبيب يصطادون في المياه العكرة. انظر إلى هذه النماذج، بوجدرة يكتب في الميوعة والانحلال ويكتب في الجنس، تلك الخنفوسة التي كانت تترأس وزارة السخافة وليس الثقافة، لا تملك لا مؤهل علمي ولا مؤهل فكري ولا مؤهل أدبي. هذه المجموعة التي الآن يريدون بها أن يلهون الشعب، نقول لهم لا تستطيعون أن تملكون مصداقية على حساب آهات الشعب وعلى حساب معاناة الشعب، لأن الشعب الآن أصبح فطن كيس. كيف ذلك؟ عرف من أين تأكل الكتف. نعم يا أخي الحبيب، هؤلاء سرقوا أموال الشعب ونهبوا أموال الشعب وجوعوا الشعب وقاموا بتعرية الشعب حسيا ومعنويا. ماذا يريدون من هذا الشعب؟ هذا الشعب مل وكره. وأصبح لا يطيق أن يرى هذه الوجوه النتنة، هذه الوجوه كلها مصائب، كلها كوارث، كلها ظلمات بعضها فوق بعض. نعم يا أخي الحبيب، نحن نقول لهؤلاء اذهبوا إلى الجحيم، اتركوا الشعب يختار طريقه كما اختاره ذلك اليوم، اتركوا الشعب أن يكون في مصاف الدولة المتحضرة فكريا وصناعيا وإن صح التعبير وعي شمولي يعم كل أذهان الشعب الجزائري، كل مؤسسات الشعب، لأن هذه المؤسسات ملك الشعب. أما هؤلاء الذين سيذهبون إلى هذا المقعد نقول لهم كما قالوا البلغاء وليس، لأن الميت ميت الفكر وميت البصيرة. لماذا يكذبون على الشعب؟ لماذا يخترعون أشياء تصب إلا في مصب الديمومة والاستمرارية لهذه الشرذمة، لهذه العصابة التي تركتها فرنسا؟ أخي الحبيب، في الأخير نقول لهؤلاء الذين لا يملكون ولو جزئية من أدب أو أخلاق أو شيء من المواصفات الرجولة، نقول لهم اذهبوا إلى الجحيم، نحن نبغضكم في الله، نحن نكرهكم، نحن لا نطيق أن نرى وجوهكم ولا نسمع كلامكم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته حبيبي الدكتور. وعليكم السلام ورحمة الله. تنميرت قمتنا أبو صهيب. نروح لسطيف قمتنا مخير سي سطيف. مرحبا سي سيك، السلام عليكم، مازول فلاك. وعليكم السلام عسلامة محمد، واش راك كيف لاباس؟ الحمد لله كون لاباس كما مرحبا سي سيك. بكم هذا نعم الشركة طيب ف 19 بصح عيسى حتى محمود عندي شي مص. نعم في الدراجة. نعم كما الثمانينات الشيخ يلعب l'équipe nationale الجزائر des matchs amical des الطليان، كنت يضرب شوية واحد 12 13 سنة عمري. الله يبارك. إلا يوم ترى ضمغار لا قران نتفرج التلفزيون، ما حميت على التلفزيون نتفرج كي يوم خام كان جماعة خير الله. شغل اللي جوار كرا يوقع بن حليمة اللي درويش اللي قاسي الشعيب. إيه بعد l'équipe ديال حتى شوية l'équipe nationale. نعم. تسمع في غير البالون يوم joueur كرا قرناس بن حليمة يسامح. يراوغ شوية وتمصو المعلق ندي خملتني روبورتاج الشغاله ما تصلح حمير البطمين والله ماشي بس exacte منه يتبع بن حليمة يسودو معكم غاربي يسبيتي لان الشيخ اختار قاسي السعيد ذو يشد شليكنا يقيم بن حليمة فهي جماعة 19 شي انا كيف برد. فاثنين في الحكم ديال الجزائر الشيخ قبل البطن 2014 الانتخابات الرئاسية اللي الوزير فيها مش غير ملام الداخلية ديال الخارجية فرنسا بنديو الصحفية كرام خدمت سكنت في الجزائر المحلي تغبط في لقاء دي جاهليش انما الناس شي الطلازيس الناس الجزائريين زمرت الدول تاع 5 سنين بلا بريزيدان فتناف. سلام محمد. اتسلى مخيا كما كمل الاول كتسلى كما. فواش ثلاثة استدير لا سوليسيون الحل ثموثان ان شاء الله باش نمشي السليك. اش تفكر تقسيط زعما. نعم. الا يوم المحل خير الله يا غير وفروخ خير دابا غيوم يفرق يتحوز. يكشم يوم جنا ويربح تاع شي في لاباس هذا كذا كذا يوم جنا الناس داخله فوق اللي يسميت بالك مانيك. الناس خاطرين الناس دعوة العاليت الناس راح براق رويش يدور لنا دينا إيه من الحق لنا من بعد الوصول تقناس من بعد خمسة اللي حسرة طنطق تقصت مدينة اطفنت بعد وانت خمنت القوس يروح مدة سنين يقرا خمس جلد زينة القوس يغط فلاس الروح مسكين. يوم قوس يعدى اليوم ضاع الطار زي تاع الطار. من الحق يفوز ديما جرات عقلي بلي تواغمن عدا الى عاد الناس وكيلا الناس مشي زنوزه تاع الطار دوره في مورا مرة. الناس ما سنتم كان فلاني كاين داين اللي زغمتا الناس وين الناس رجل ما الحقر الناس صوت السلام الناس صوت السلام اذا ذا الناس قارك مي ثاني ذاك الروح. الناس معليش يدور لم يلحق غرضنا الناس كذا كذا مي كذا كان فلان يقرا في ذاك الروح. الناس اضطرت ولات الناس صديقه الناس تتفاصل مرات ولات الناس تلحق ورث الناس يقراك باباك واللي بغى الحياة ابي النفس واللي بغى الفيفاش ابي النفس. فهمت يا محمد؟ نعم بارك الله فيك كماتنا. كيفاش ربي وكني عاون ربي وتذكر ربي صلاح يتلوف ان شاء الله. امين ان شاء الله. صحيت كماتنا مخيرا نروح للجزائر كماتنا عبد الرحمن. مساء الخير. مساء الخير على السلامة عليك سي عبد الرحمن مرحبا سي. كي كان هكذا هضر في 19 des personnes كي بغانا تزرن بوتفليقه. نعم. Personnellement, je les encourage. نعم. Je suis d'accord, entièrement d'accord. Chaque citoyen algérien doit demander l'audience au président parce que le pays est en dérive. C'est le droit le plus absolu. Chaque citoyen algérien a le droit. Quant à Saïdani, Yahya et compagnie, ils n'ont pas le droit de répondre à sa place. Ils n'ont pas été mandatés par le président de la République. Donc, c'est leur droit, les 19, d'aller lui poser la question pourquoi le pays va en dérive. Ça, c'est un droit constitutionnel. Non. Je voudrais aussi lancer un appel solennel aux frères du président, parce qu'il y a des vampires qui sont en train de sucer le sang des Algériens et ils profitent de la maladie du président باش أدخل من كل شيء في يريس. Alors, il faut, pour salir la famille Bouteflika, et il est temps à leurs frères de réagir contre ces gens-là qui profitent de la maladie de leurs frères. السلام عليكم ويعطيك الصحة. يعطيك الصحة كماتنا عبد الرحمن كنا تنميرت ثم قراتك ما ثمغلينك نروح كماتنا كمال سيف قايد. السلام عليكم كماتنا جمال. السلام عليكم الزول فلاك. السلام ورحمة محمد الزول فلاك هيبة. مرحبا سي كما. سلمك مرحبا هذيك زول فلاك زول فلاك وين كنت هذيك تولد المغاربية كما بغا كلمتك الراي وعلى كل حال بين Et tu vas dire, sur la demande de 19 personnalités qui ont demandé l'audience au président. Ah non. C'est des gens quand même, à part des personnalités historiques des Moujahidines, qui ont demandé c'est des gens qui ont كشما وين كان ونفسنا يعني منافع parce que تعلمت في les primaires. ورانا des gens تعلم تسريح بين ال pouvoir بين الدقيمات ورانا كيما اللي واجدة. Donc يعني ماشي الحاجة كذا نديروها معها نستعمل باش parce que surtout خالد مسعودين لويزا حنون نغويت c'est des gens qui veulent qui cherchent le pouvoir تقريبا ال pouvoir كان c'est pas des gens يعني qui veulent du bien pour المسيرين. نروح مع بوتفليقه ناس demandent كاش ما داوي الكرسي c'est la côte présidentielle. ولا يعني منافع سي محمد وكل عام ربي ان شاء الله. بارك الله فيك تنميرت كماتنا جمال. نروح كماتنا كمال سي سيدي عيش كماتنا كمال. الزول فلاك جدا محمد. السلام عليك الزول فلاك كمال. ça va واش راكم ça va كلنا؟ الحمد لله كما كيف ربي صحيت. لا والله راه هذا محمد هاك صبح الغرض ولا مرايدنا ونا سيك قبو داود نسيك قبو لا ريطوت ما هذا محمد. امي. قلت لنا بزاف الكثرة الهضرنا كلشي واحد هضر يون ديك الرئيس ومن بعد جا كان ماشي يوم كان تهضر واحد نهضر. يعني كما سي كمال سعد الحقا كما نكون يعني نحمل يكون نتقدر يكون يعني نفكد كرا اللي الراجل يعني البروغرام كي الفو سامبليفي ديك الرئيس. نعم والله نكونوا دي فوا تستحيون يعني هضرنا هذه جنب شي واحد تهضر معاه. صحيت ان شاء الله يا خويا قد سلنا كما كمل. لا شرفنا محمد جينا الكفر عين في ديك لا كريزي تموت الجزائر والله كجوز ندقلاس والله العظيم ماشي كجوز ديكا ماشي خالد مسعود ماشي لويزا حنويزي ولا سي ابار نسنيت نهضر فلاسن والله عازقين تمورتينيا لا ماجوريتي سابوتين الجزائر والله عارف جوز سكنا مقران حاشي لله بقرار كويس بصح سكنا مقران إكس كان الشعب ديالنا إكس كان يتموت الجزائر على الشعب اللي تخدمنا كيف يصوبنا الحالي ديالنا كاينه وما مثل خالد مسعودين لويزا حنون في وين سي اثنين في الثاني في فرورين مازال يعني كنزور سورة عمر ولا عمر بن يونس يضلي سندير ليلة نعتبر الناس كاس كذا غانا ذكرى كايني كونتر بوتفليقه كاينه كاويه الشعب الصح الشعب راه ذكرن الشعب راه يشفر الدرعي راه يشفر الحقيقة مورتايو ما كاين كثر نكون يا وين من كثر الدل لا ما وفي كثر ويضني هوني واسي انا عاد نك قارنك ندى محمد. نعم ندى محمد تسلم لا عاد نك قارنك ان شاء الله هرتي ولا ان شاء الله والله العظيم مدكرا وكذول هذه الشمر في غيري تديو الحقوق ندقلاس في الخير لا صدرا والله ما نويا في ديك الحالات مورتايا هكا رجعت لنا جنب ويغني. صحيح كمال تنميرت سي كمال كما نروح رفقايت كماتنا السعيد. الو السلام عليك السعيد الزول فلاك كما. الو السعيد تسلط. سلاك دا محمد. سنقسم ولا شغلي في الصوت التلفزيون باش نسلم مليح السعيد كما. لا هذا في السلاك مليح في الماكلة وين دي غير المغاربية الشرق لا مثل الغرب الشمال لا مثل الجنوب. بارك الله فيك. في اللون يكون وين مرة صعب المغاربية. صحيح كما بارك الله فيك. ترى كيما راك دينا في جماعتنا رحنا كاينه باش كتظن وكنا الزرن بوتفليقه. سلتي محمد ايمن. تسلى كمل اولي تسلى طريق مليح. تسلى مليح كمل اولي كساعد. خالد مسعود ناينا الوحيد لويزا حنينه. خالد مسعود كيف ما خليطه قرن خالد مسعود اسميت الهار سيدي تخدع على الديمقراطية تخدع ويتنزل لم تغطي سوق. الو لويزا حنون تصح تجلش بوتفليقه يتلس السقله باش كفوا غادا ديال الحاجة تقرا عذاون النوم داخل عذاون النوم برا اسكن كنين الذي عذاون لا ديمقراطية اسكن كنين الذي عذاون الجزائر اترتقوا عبار كلاسوما تويلا الجيري استقلال كونكري من كلاسوما كان تقرا عذاون برا لا عذاون من داخل اتكاتك المغاربية ما تكاتك وداك الانجليزية اللي الخارج. الو ما عندك ما الا الودا كاينه غير رحنا كنزربو بوتفليقه 40 مليون الجزائريين كل بغانا نسلمو ودي نسمع الخير عليكم الشعب الجزائر. سي با لا بينا نحاسو وما بعد كدا التلفزيون اديني الساحة عيدكم نهرم وقرم تلك الشهر متنا اديني الساحة فطوركم اتاني غدي هادي روما زازوح اركازاي من علي مرة لا يموت لا قبزنت نغعل كان فريجيدار نضبط في ليبيكور ترى لابد ما يلوم الشعب الجزائري ورسالة مركز راه يخدم بالبريزيدون دو لا ريبوبليك. سي تري غراف بور لا ناسيون عرب اون جينيرال. سي تري غراف خاطر l'Algérie c'est un pays plus grand historique dans les pays arabes. سنتي الحال ديالنا؟ تسلى سعدك ما تسلى. Alors l'Algérie, c'est un pays historique dans tous les pays arabes. يكون احنا troisième puissance du monde. ما إلا الخمسين فرنسوا هولاند. يقلغانا مليون شو هذا دنيا انا ذكرى نديني بوتفليقه اللي en bonne santé يمكن on n'a pas besoin d'avoir François Hollande في مرتنا وسمع لي قال drapeau François Hollande في مرتنا انا علق drapeau زعما هذا علق drapeau وإذا متعلق على drapeau François Hollande لابد ما يشترينا كنت سلتي الحديث الناس معايا لا لابد غير النيف. بارك الله فيك قمتنا السعيد داكنيني تنميرت ثم قرات نبض ثقارة بوهيلاكي ويقعد يسونك سقيف كان تغورين سن تمغلين سن ودنيني تنمير ثم قرات ويقعد كان تم زوغت تنمير ثم قرات سي الجهين وجي غاوند لهنا. والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.